السلام عليكم، ازيكم يا عاملين ايه؟ بتكونوا بخير. لو عايزين تكونوا من متابعي بيدج جديده اعملوا لايك واعملوا كومنت وادعوا لنا دعوه حلوه ان ربنا يستنانا حال. بفضل الله تم توفير كوليكشن جديد. كل الكوليكشن بتاع الاسبوع اللي فات كله خلص، كل لسه ده متوفر معانا جديد. احنا مش هنتكلم كتير كده، معانا اول بيجاماتنا حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها مبطن من جوه، وده البادي بتاعها مضروبه بالنار ب 200 جنيه يا صلاه النبي. النهارده يوم مفرمه 200 جنيه يا صلاه النبي البيجامه دي. معانا تاني بيجامه حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها ومبطن من جوه، وده البادي وفي المفرمه ب 200 جنيه يا صلاه النبي، مبطنه بره وجوه. معانا حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها قطيفه، وده البادي بتاعها ومضروبه بالنار ب 150 جنيه يا صلاه النبي. الاسبوع ده باذن الله مفرمه 150 جنيه يا صلاه النبي. معانا حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها مبطن، وده السليبر بتاعه على الارض، والبادي بتاعه ب 200 جنيه يا صلاه النبي. دي ثلاث بيجامه معانا كل البيجامات دي ثلاث ارباع ب 200 جنيه. معانا نقول ايه؟ معانا حاجه زي كده. ده الفوتوير بتاعها اهو، ده بلاكلوك باين اهو قدام عينك، وده البنطلون بتاعها قطيفه، وده البادي وب 200 جنيه يا صلاه النبي. البيجامه دي عامله 200 جنيه. نخش عليه تاني. معانا حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها قطيفه مبطن بولر مبطن من جوه، والراسه بتاعت البنطلون، وده البادي وكام؟ ب 200 جنيه يا صلاه النبي. دي برضه ب 200 جنيه يا صلاه النبي. كل ده معانا هنا تاني. معانا ايه؟ معانا حاجه زي دي. كل ده مضروب بالنار، بنطلون اهي قطيفه، وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. اسبوع باذن الله دغدغه. طب معلش في الكلمه لما بفتح حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها قطيفه، وده البادي بتاعها، واقول 200 جنيه. 200 جنيه يا صلاه النبي البيجامه دي اهي. 200 جنيه يا صلاه النبي. اللي قد التحدي ينزل يأدي. معانا حاجه زي كده كمان. اسبوع دغدغه. بنطلون مبطن من جوه الفرو اهو، اللي مش مبطن، وده البادي بتاعها، وبقول 200 جنيه يا صلاه النبي. جملتها 210 و220 جنيه. احنا هنبيعها قطاعي ب 200 جنيه يا صلاه النبي. نخش على الراب ونخش على الخريفي بقى. معانا كل الخريفي ده كل جديد. اول بيجامه انت في الخريفي حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها، وده البادي. البيجامه دي تحفه جدا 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 يعني، التلوين بتاعها رهيب. نخش على اللي بعده حاجه زي كده. استغل انا بفتح الخريفي بقى، بعتذر للناس اللي جت النهارده من البحيره، واللي جت من اسكندريه، وست كل اللي جت من البحر الاحمر ان هم يعني خدوا حاجات بسيطه ومشوا بس. ورب الكعبه 15 شكاره تقريبا مش عارفين نقف مع حد. بنعتذر للناس اللي شرفتنا النهارده ما خدوش كل حاجاتهم. معانا كل ده جديد، بعتذر لهم تاني عشان الناس كانت زعلانه. في ناس كتير جدا مشت النهارده بس يعني الحمد لله. معانا البيجامه دي بقى تحفه، حاجه بنت ناس جدا يعني. ده البنطلون بتاعها قطيفه اهو، وده البادي. وداع يا دنيا وداع اهي بيجامه مش محتاجه اي كلام اهي. شغل بام، حاجه بنت ناس زي ما بيقولوا. معانا نخش في بيجاماتنا. معانا البيجامه دي فلوس جديده. معانا بقى بيجامه حلوه ننزلها على الارض، وجايه منها كميه حلوه كافيه يعني. بصوا معانا ايه؟ بنطلون قطيفه مبطن من جوه، مش قطيفه عاديه. ومعانا ده البادي بتاعها على 2، ومعانا السليبر 3. هنقلع بصوا. جاي لكم بص اهو. ده الجاكيت بتاعه اهوت. 1 2 3 4 5 وب 300 جنيه يا صلاه النبي. بيجامه 4 قطع ب 300 جنيه عندنا هنا في المنصوره في شارع الجلاء، محل موجي لانجي. 1 2 3 4 عامله كام؟ 300 جنيه. معانا البيجامات اللي فوق دي كده بصوا معانا عليها كميات توفيت حلوه جدا. ايوه بصوا معانا ده ب 200 جنيه كده خلصان، والكميه بتاعت البيجامه رمادي. اعمل ايه؟ انا عايز اطلع. لا مش طالع. بصوا خليكي كده معايا كده واحده واحده اهي. جاي منها كميه حلوه جدا يا جدعان اهي. البنطلون بتاعها مبطن من جوه عشان دي تيجي تقول انا عايز اللي فوق مش منزل منها تحت. والبادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. البيجامه دي كانت خلصانه ولسه جايه منها 200 جنيه يا صلاه النبي. معانا البيجامه دي برضه كانت خلصانه. كل ده خزين اهو. ده البنطلون بتاع قطيفه كراهات،
وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. البيجامه دي عامله 200 جنيه بس، البيجامه دي ب 200 جنيه. كل الكميه دي كلها صغيره كده، كل ده خزين. اللي عايزه تقول انا عايزه من اللي فوق قشطه، ننزل بقى تحت، خش على حاجه زي كده. ده البنطلون بتاعها قطيفه وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. على اللي بعده كده، لحقوني كده لحقوني. ده البنطلون بتاعها ومبطن من جوه اهو، وده البادي بتاعها ومعاها توكه للشعر وب 200 جنيه يا صلاه النبي. لحقوني كده لحقوني. معانا البيجامه دي، ده السليبر بتاعها وده البنطلون بتاعها وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. هندغدغ الاسبوع ده مفرمه بيجامه قد كل دي ب 200 جنيه يا صلاه النبي. معانا حاجه جديده زي دي، ده البنطلون بتاعها مبطن من جوه وده البادي بتاعها، ده وشه وممكن تلبسه وشه كده برضه، يعني ممكن تلبسي كده وممكن تلبسي كده. حته بنت ناس شغلها قيم، الفينش بتاعها تحفه اهي، حاجه كده قيمه. البيجامه دي جديده ولسه جايه. نخش على الراب شويه. معانا حاجه زي دي، ده البنطلون بتاع البيجامه اهو، وده البادي بتاعها اهو، خط حلو قوي. والروب بتاعها ده فشيخ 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 يعني بتاعنا الكلمه. لا داخل دماغي قوي. ثانيه واحده. ايوه يخرب بيك كده على انها ماخده طعم مخروم اهو. بصي ماشي اصلا، انا بصي ما يتقفلش اهو حاجه بنت ناس قوي اهو. ايه ده احنا اسفين على هذا حسين كان مستني بلاك فرايداي عشان يعني كده كتير. كل الكولكشن الخايف ده كله جديد ما شاء الله، يعني حاجات الله اكبر عليها. معانا هنا تاني، خليكم كده معايا، خليكم معايا كده اهي. ادخل. معانا حاجه زي دي اهو، ده السليبر بتاعها اهو شكله اهوت، وده البنطلون بتاعها اهو، بنطلون اهو، وده البادي بتاعها وده القرنين بتوعها ب 250 جنيه يا صلاه النبي. بيجامه 3 قطع مستورد ب 250 جنيه عندي هنا. معانا هنا تاني، معانا البيجامه بتاعت ميمو اللي وعدنا الناس بيها. انا حاجز للناس اللي حاجزه اهي، حاجه كده فخامه. ده البنطلون بتاعها اهو، حاجه كده، حاجه بنت ناس اهي. وده البادي بتاعها، بيجامه رهيبه شغلها قيم وحته تحفه جدا. معانا الروب ده جديد. بصوا انا جاي لكم بايه بقى؟ جاي لكم بالخطير اهي، استنوا بقى. معانا الروب ده جديد جاي منه الكشمير والاصفر والبينك ده السليبر بتاعه. والله العظيم تحفه. لا سمع والله انا ربطي. بصي عشان ما تعرفش الربط اللي وراه، معاك ربطه جوه اهو، تقوم عاملاه فيونكه وتجيب ده كده اهو. ايوه اهو، حاجه فشيخه. ده طبعا اهو التقسيمه بتاعته دي فلوس على فكره، حاجه قيمه. انا عاجبني الروب ده قوي مش عارف ليه. كفايه كده على الروب ده. نخش على اللي بعده. بصوا ما تبصوش من جوه. بتفك ازاي ده والله مش عارف افكه. اوعي تربطيه من جوه. خلاص فك. معانا هنا تاني، انا جبت حاجه عايز افتحها. معانا البيجامه دي جديده اهو. ده جامد. ده ثانيه، ده بتاع ميمو. ناس كام ده؟ حلو ده، حلو يعني. بصوا ده البنطلون بتاعه قطيفه مبطن من جوه، وده البادي بتاعه اهو.
بعد اذنك اطلعي فوق بس عشان في فضايح. انا جاي لكم اهو، يعني بصوا هفاجئكم والله العظيم. بصوا كل الكوليكشن الخارجي ده كله جديد، وطلعت الله اكبر لو لفيت الجمهوريه مش هتلاقي اللي عندنا احنا وبس. حاجات فخمه يعني. ثانية واحدة بس الفرق الفرق بس اوريلكم اهو. ايوه اهو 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 اهو. دي تاني اهو معانا اهو، كذا حد كان سألني اهو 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 اهو. حاجه بص الطقم ده جامد والله العظيم. ما تخشيش تقول انا عايز اللي كنت لابسه، انا عايزه بتاعت ميمو. خلاص الموضوع خلص، مش ناقصه فضايح. ايوه ده البادي بتاعه وده البنطلون بتاعه، حاجه فخمه. لف بقى، خش على اللي بعده. خش على ايه تاني؟ معانا البيجامه اهو، جت تاني اهي بس معانا دي جديده. انا في حاجات هنساها والله. كنت لايف ده. ده البنطلون بتاعها اهو مبطن من جوه، وده البادي بتاعها. دي لسه جايه جديده. افتح لكم حاجه من خريطه جديده. افتح لكم ايه؟ افتح لكم ايه؟ دي جديده اهي، والنجوم دي جديده. ما علينا الحمد لله. بصوا كده معايا، ده البنطلون بتاعها اهو، وده البادي بتاعها. الحته دي ناعمه قوي، جميله جدا. معانا ايه؟ فين الماسوره؟ كده معانا ده. الفيديو دي كانت خلصانه. ثانيه واحده بس. الحمصي وصلت اهي. بص جاي منها كميه هنبيع بالكيلو منها، جاي منها 150 قطعه. ده البنطلون اهو، ده بنطلونها اهي بنطلون اهو، وده البادي بتاعه اهي. موجوده في المحل عندي منها 150 قطعه، عشان الناس اللي بتبقى زعلانه وما بتلاقيهاش. ننزل تاني. معانا البيجامه دي جديده، كل ده خريفي. حلوه قوي البيجامه دي. ده البادي بتاعها اهو، وده بنطلونها اهي. حته فشيخه، حته جامده. ثانيه واحده بقى نجيب الدفايه. وين المقص؟ تعالى بصوا والله العظيم انا مش هقطعها على هادي كده معايا. دي الدفات اللي عامله 85 جنيه عرض، لان والله حرام الناس دي بتتعب معانا قوي، فاحنا مش هنرمي، احنا هنقطع بس. معانا حاجه زي كده، ده السليبر بتاعها، وده البنطلون بتاعها مبطن من جوه، وده البادي بتاعها. وب 200 جنيه يا صلاة النبي. بيجامه 3 قطع، 1 2 3 بولر مبطنه من جوه السحابه، وب 200 جنيه يا صلاة النبي. واللي قد التحدي ينزل يأدي. معانا العبايه دي، بص حطيتهم في كيس عشان اطلعهم على طول في وسط اللخفنه دي اهي. العبايه دي ب 150 جنيه. العبايه دي ب 150 جنيه اهي. العبايه اهي بولر مبطنه من جوه. خش على اللي بعده. الدفايه دي هاتي دفايه بنطلون وبادي 85 جنيه يا صلاة النبي. الشكاره دي كلها بيجامات ودفايات 85 جنيه يا صلاة النبي. احذف. معانا هنا تاني اهي. اجيب لكم لون ايه؟ طيب اجيب لكم لون ايه؟ اهي ده البنطلون بتاعها مشجر عطيفه هايدي، وده البادي بتاعها مبطنه 185 جنيه يا صلاة النبي. خش على البيك سايز والناس اللي زعلانه اهو. ده البادي اهو، وده البنطلون. اكيد ده مش هيهمك، انت اللي هيهمك دي اهي عجالي اهي 85 جنيه اهي 85 جنيه يا صلاة النبي. تعالى انت كمان اهو. هنقول البيجامه دي بكام؟ بنطلونها اهي قطيفه، والبادي بتاعها اهو قطيفه، وب 200 جنيه يا صلاة النبي. تعالي اهي
فاضي. ده البنطلون بتاع البيجامه مبطن من جوه اهو اهي. حلقه اسعار وب 200 جنيه يا صلاه النبي اهي. ب 200 جنيه دي ب 250 جنيه و 220 جنيه جمله. 200 جنيه يا صلاه النبي. خش اهو. ده البنطلون بتاع البيجامه قطيفه وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. دي ب 200 جنيه اهي. خش على اللي بعده. ايه تاني. ده البنطلون بتاعها وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. خش على ايه تاني. خش على دي. ده البنطلون بتاعها اهو وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. مبطنه من جوه اهي ب 200 جنيه يا صلاه النبي. خش على ايه تاني. اللهم صل على محمد. خش على دي. ده البنطلون بتاعها ودي القرنين بتوعها وده البادي بتاعها. يا اللهم صل على النبي. حته جديده ما شاء الله عليها. خش على ايه تاني. خش على عبايات. خش على البيجامه دي. ده السليبر بتاعها وده البنطلون بتاعها وده البادي بتاعها. ويا سلام. معانا هنا تاني. معانا حاجه زي كده. معانا حاجه زي دي اهي. بنطلون قطيفه وده البادي بتاعها وب 150 جنيه يا صلاه النبي اهي. دي ب 150 جنيه بولا المبطن من جوه اهي. بنطلون قطيفه وبادي وب 150 جنيه يا صلاه النبي. نعمل اكتر من كده يا جدعان. معانا حاجه زي دي. عايزه ده البنطلون بتاعها قطيفه وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. 200 جنيه يا صلاه النبي. معانا هنا تاني يا ناس. هوي محرقه. الاسبوع ده محرقه. كل ده عشان عملنا مليون. لو كنا عملنا 2 مليون كنت خدنا 150 بحاجه. بنطلون قطيفه وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. 200 جنيه يا صلاه النبي. معانا ايه تاني. تاني بقول لكم ايه. معانا البيج سايز برضه. نخش هناك. بصوا اول ما تخش على ايدك الشمال في جنب كده في زبد زي ايه مثلا. محدش سألني. زي ايه مثلا بيجامه زي دي اهي. اسمعوا الاسعار. جنب ده زبد اهو اهي. ده البنطلون بتاعها اهي وده البادي بتاعها وبقرنين. كام بقى؟ 180 جنيه يا صلاة النبي اهي. الجنب ده الزبد 100 وكام؟ 180. معانا البيجامه التانكي دي اهو. ده السليبر بتاعها اهو وده البنطلون بتاعها وده البادي بتاعها. واسمع الزبد 200 جنيه يا صلاة النبي. زبد 200 جنيه يا صلاة النبي. حاجه وقار كده. اهدوا. خليكم معايا اهو. بصوا اهو. ده البنطلون بتاع البيجامه اهي. رسمتها اهي. ده الرسمه بتاعتها. المكان ده عايز اللي يقدره. ده البنطلون اهو وده البادي بتاعها 150 جنيه ومحدش يسمع. 150 جنيه وبس. نخش على بعضه. معانا حاجه زي دي. ده البنطلون بتاعها مبطن من جوه حلو. ده انا شغال اي حاجه. هو بيقول لهم لا احنا عايزين نجيب مين بقى. هتلعب فين صح بس هو مش موجود دلوقتي. ده انا هرحمه بيك يا دلوقتي. مفيش مشكله. خش كده. اهي. كام بقى 220 جنيه يا صلاه النبي وبس. دي بكام؟ 220 جنيه وبس. معانا البراهات بقى. الشغل بقى القيامه اهي. حاجه سيمبل. كل ده جديد. كل ده جديد. معانا دي رسمه. معانا في رسمه ثانيه كمان حاجه زي كده اهي بجميع درجات الوانها. حاجه بنت ناس قيمه. معانا الشغل ده. معانا البراهات لسه هتكمل ان شاء الله. معانا هنا تاني. عايزكم تسخنوني كده يا جدعان. اللهم صل على النبي. ايه هوي. معانا بيجامه هنا كنت عينها اهي. حد كده اهي. قول يا فنان. بصوا اهو. ده البنطلون بتاع البيجامه اهو. قرارات كان خلصان. بكام بقى؟ ب 200 جنيه يا صلاه النبي. دي بكام؟ ب 200 جنيه يا صلاه النبي. هنخش بالجديد. هنخش بالبيجامه التريكو اللي فوق. 1 2 3. جاي منها كام؟ 3 الوان. معانا روب. معانا روب. بصوا احنا نخلي دي دقيقه واحده. منها 3 الوان. جاي في كل موديل لون 12 قطعه. تمام. خش على الروب ده كده بعد اذنكم.
المهم ده لازم نديله حقه، لازم ياخد حقه. ده الربع اهو. ايوه قول يا فنان قول. بص ومعاه سليبر، معاه سليبر يعني ركزي. ايه ده 3 اكس لارج. بصي عجالي والله 3 اكس لارج. بص انا موجود فيه اهو. الرب ده جاي منه 4 الوان، بيتي واحمر وكشمير ودرجه الموف اللي هي البتنجاني. الموديل ده اهو اقسم بالله جامد، بس هو مرهق عليا شويه. بس بصوا خليكم معايا، خليكم معايا. خدوا ده اهو وافتح لكم المستودع بتاعه. ايوه الناس اللي سايت عليه وكانت زعلانه عليه اهو. ده البنطلون بتاعه كارون بطن من جوه، وده بادي حمال اهو. مش محتاجين كلام ولا سلام ولا اي حاجه اهو. هو الميديم مقاس بيت ام الطعام. ايه ده؟ هو في كده يا جدعان؟ الابيضاني بقى حاجه شيك اهو. بص اهو ده البادي بتاعه وده البنطلون، حته قيمه جدا اهي اقسم بالله تحفه. منها النبيتي، منها الكشمير، ومنه النبيتي والاسود والمستردة بتاعه. الله اكبر. معانا البيجامه الانجي موجوده في المحل ده حاليا، مش هفتحها بقى كلكم كده خلاص خلصتوها. معانا هنا جديد، معانا البيجامه الكحلي جت تاني. الناس اللي كانت سالت عليها متوفره في المحل. ثانيه واحده نفتح الجديد الاول. البيجامه دي جديده اهي. وداع يا دنيا وداع. بص اهي. قول بصي او من غيرك ده هتمشي. ده البنطلون بتاعها اهو، وده البادي. خش لي على الباندا بعد اذنك. ايوه بص اهي ولا كلمه، حاجه فخامه. معانا البيجامه الكحلي اهي. انا بلمح هكون ناسي حاجه، بس والله هكون ناسي معايا. بصوا ده البنطلون بتاعها وده البادي بتاعها اهو. حاجه بنت ناس جدا يعني. الموديل ده جميل قوي. معانا دي جديده. معانا الموديل ده جامد. خش كده على الركامه دي. مين اللي ده عليا؟ يلا الحمد لله. معانا ده جاي منه 4 الوان، في منه معانا الانجيات كامله. معانا الموديل ده جديد. ده السليبر بتاعه وده البنطلون بتاعه لطيفه وده البادي بتاعه. اللهم صل على النبي. شويه شغل مفرمه بمعنى الكلمه. نوصل 2 مليون وانت تشوفوا برضه الدنيا كده. بص ده اختفى. معانا هنا في حاجه جديده. ده بنطلون قطيفه. العبايه الجايه اهي، وده البادي بتاعها حلوه قوي دي. خش على العبايات بقى. الناس المحترمه جت تاني اهي. البيجامه الكروات اللي كانت خلصانه، الناس اللي كانت سالت عليها موجوده في المحل حاليا. انا هي تاني عبايات. بص خلاص اخر حاجه افتحها لكم. لا والله ما افتح هذا. اللهم صل على النبي. معانا الطعم موجود بالوانه كلها، منه الكشمير ومنه الاسود ومنه الموف. الوانه كلها موجوده. انا عاينه عشان اللي يجي يسال على طول، لان ما بعرضوش ببقى مخبيه. في بيجامه هنا احلى حاجه. البيجامه دي ديكور، لان في كذا حد سالني عليها. لا راح فين تعالوا يلا عشان نقفل كده. قد ايه؟ اللهم صل على النبي. كده حلو قوي كده جبرت يعني. ده البنطلون مبطن من جوه يا رب. وده البادي بتاعها يخرب بيت امك. بصوا وده البادي بتاعه اهو. وده جاحد اهو. 2 اكس برضه. بصي ده حاجه بصي كلاسيك. بصي خارجه من النوم، خارجه على الشارع اهو. بصي اهو اقسم بالله ما هياخدوا بالهم خالص. هو ده اللي باضي بس ده بيجامه، بس ده كلاسيك. حاجه بنت ناس، حاجه بس ناس. من صوره شارع الجلاء وجواه درج صوره ماء الذهب. بنعتذر للناس اللي عماله تتصل وما اعرفش مش عارف ارد عليهم. 1500 رساله على الواتس يعني. مين انا يعني؟ مش شايفاه الزباين والله العظيم غصب عن الناس بتقعد تقول لك انتوا ما بتقدروش، انتوا ما بتعملوش غصب عننا. 1500 رساله على الواتس. البيتج بقى عدت ال 5000 رساله. التليفون عندي
اللي بينطق عاد بيغلط، يعني عاد بيقول الاسم غلط. الايفون باظ من كتر الكلام اللي بيقول. متصل غير معروف، متصل غير معروف، قاعد بيقولها 5 مرات ورا بعض. الوضع صعب. بعتذر للناس اللي جم النهارده وما لقوش حاجه، واللي هو غصب عننا كنا بنستلم الشغل، خدوا حاجات بسيطه ومشوا كانوا زعلانين غصب عننا والله العظيم. بنعتذر لكم. المنصوره شارع الجلاء بجوار درج السور. المنصوره باللته. المنصوره شارع الجلاء بجوار درج السور، محل موجي لانجا وانفينيتي، اول محل هادي الشمال بعد درج السور. معانا الكاجوال نازل عرض اي قطعه ب 120 جنيه. 120 جنيه يا صلاه النبي. معانا الكاجوال كله 120 جنيه يا صلاه النبي. اللي مش واخد حقه معانا اي قطعه كاجوال هنا هتبقى عامله 120 جنيه يا صلاه النبي. اي قطعه تريك واي قطعه كاجوال هتبقى كلها 120 جنيه يا صلاه النبي. معانا دفاياتنا بتبدا من 85 جنيه يا صلاه النبي. ده اللي فاضلين من الاسبوع اللي فات. والشكاره جايه كامله. معانا بيجاماتنا الشتوي 200 150 حاجه جامده. معانا البيجامه دي جديده، مفيش وقت النهارده، الموضوع خلاص دي جديده كانت خلصانه. معانا هنا تاني اللهم صل على النبي. بعد كده بنلف شويه في المحل كده. معانا هنا جديد. انتوا شفتوا كله ده صح؟ كله شوف ده. ايوه لا مش عارف اوريكم ايه ولا ايه والله. معانا هنا ايه، نخش على المخزن كده. معانا ده مخزن البراهات كلها لسه هتكمل على بكره، لسه هنحمل بتاع. انا بقول ايه ما علينا. معانا كل ده داخلي. معانا ما شاء الله. معانا ده اللي بقول لكم عليه كميه ما شاء الله عليها. الموديل ده حاجه جباره. ده بقى الموديل انهي موديل؟ تعالى كده بعد اذنك هفتح لكم الموديل بتاعه واقفل اللايف على كده اهو. هو ده اللي متخزن منه اهو. ده البنطلون بتاعه مبطن من جوه. هو ده وداع يا حته جامده. وداع يا ده البادي بتاعه اهو. ده اللي متخزن منه فوق. اللي انا بقى مخبيه ومش عايز اعرضه، البيجامه دي موجوده بس جاي منها 20 قطعه بس، انا مش عارف اعرضها. البنطلون مبطن اهو بتاعت الاسبوع اللي فات. بص ده اللي بوم حتى جميل. ده ب 200 جنيه يا صلاه النبي. انا مخبيه عشان ما فيش منه كميه قليله. فهمت لك عشان ما اجيبه واقفل على كده خليك زمان. اهو دول جايين منهم 20 قطعه في كل موديل، فمالهاش لازمه نعرضه عشان الناس هتيجي تزعل تقول لك خلصان. اقول لهم خلصان كده. البنطلون اهو وده البادي بتاعها وب 200 جنيه يا صلاه النبي. 200 جنيه يا صلاه النبي. 200 جنيه يا صلاه النبي. الموديلات دي منطقه شغاله جوه درج السوق الذهب. محل موجي لانجي لاحدث صيحات الموضه في دنيا تجهيز العرايس. لوكس مش شعبي بس باسعار اقل من جمله. موجي لانجي ارخص اسعار بيجامات في مصر. سلام عليكم.